اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد كما ينبغي لقدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وتجاوز عن سيئاتنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يفنى ولا يزول. اللهم لا تدع لنا حاجة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين. اللهم اشغل قلوبنا بحبك، وألسنتنا بذكرك، وأبداننا بطاعتك، وعقولنا بالتأمل في حكمتك والفهم في دينك. يا الله يا واسع العطاء، والحمد لله.